السلام عليكم، مساء الخير عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا غاية، ان شاء الله تكونوا مهنيين. يا درا قولوا لنا كيفاش راكم مع السخانه ومع الصيف، ان شاء الله تكونوا غاية ودوام الصحة والعافية والهنا يا ربي. اليوم خممت فيكم خواتاتي باش ديروا حاجة باش تشربوا القهوة ليكم وعائلتكم وحبابكم، كمية بسيطة وغادي ديروا بها 3 حبات تاع لامونه بزاف شابه، احسن وخير من تاع المحلات. حاجة شابه نقية ديريها في دارك تاكلي وتوكلي، حتى لو كان يجوا عندك ضياف ولا كيما انا راني في دارنا درت كمية كبيرة كاع ناكلو بسلامتنا ويبقى. المهم شيرات نبدو في الوصفة على بركة الله، بصح قبل هذا نقول لك ما تهربيش من ال j'aime، هودي دروك ديري لنا j'aime وكملي معايا الفيديو حتى للتالي. المهم البنات هنا درت كاس حليب يكون دافي مع كاس ماء يكون دافي، الكاس هذا يرفد 250 مليلتر، مع مغرف كبيرة خمارة تاع العجين، ونفس الكاس اللي كيلت به الحليب والماء كيلت به السكر، بصح نقص منه 2 صباع. كيما تنجمي ديريه معمر اللي تبغي الحلاوة بزاف، انا نقصت منها 2 صباع وخلطت غاية كيما راكي تشوفي. هذوك المكونات خليتهم حوالي 5 دقائق مع بعضهم، ومن بعد زدت لهم مغرف صغيرة ولا نص مغرف كبيرة تاع la vanille. تبغي ديري بوشور ليمون ولا حبه حلاوة وزريعه البسباس كيما تبغي. المهم انا درت la vanille باش تجي ال goût تاع المحلات. جيبي الكاس تاعك وديري فيه ربع كاس زيت، وعاودي كبيه تما ربع كاس، وعاودي خلطيه غاية غير بفرشيطه ولا بال fouet. دروك ما بقى لنا غير نزيدو الفرينة. هنا الفرينة غادي تحطي غير بشوية عليك وتلميها، parce que العجينة vraiment دوك تشوفوها كيفاش غادي تكون مع التالي. انا معروفة بلامونه بلي تخرج لي شابه بزاف، اللي تبغي ديرها كمشروع مربح للقهاوي ولا الكوشة ولا ال alimentation supérette، راها مشروع مربح. même هذه الطريقة بزاف اقتصادية وبزاف مربحة وتعطيك كمية كبيرة. هنا الفرينة تاعي راني ندير فيها غير بشوية ونعجن وندلك في نفس الوقت، نحاول ندخل هذيك الفرينة غاية في المكونات السائلة. المهم ما تخلوش العجينة تنشف لكم والفرينة تغلبكم. انا نحط غير بشوية عليا ونبقى نزيد حتى نتحصل على عجينه طرية كيما هذه. شوفي اختي ليق تكون تتلصق طرية متلايمه وبصح تتلصق هكا خفيفة، شوفي خفيفة بزاف. دروك غادي نغطيها هكا بمنديل يكون نقي، سربيزه نقية، خليها على جهة تخمر وما غاديش تدي لي وقت بزاف parce que vraiment راه الحمان. دروك نروح نوجد la crème اللي غادي نديرها كحشو الداخل. كيما تنجمو ديروا حشو confiture اي معجون، بصح تاع برا كيما نعرفوا تجي فيها la crème pâtissière، وكي نديروا فيها la crème pâtissière تجي بزاف شابه. هذه crème pâtissière بدون بيض. جيبي لتر تاع حليب درت فيه 3 مغارف كبار معمرين غاية مايزينا، مغرف صغيرة la vanille، و3 مغارف حتى 4 مغارف كبار سكر. قلت لك الحلاوة انتي تتحكمي فيها، تعرفوني بلي انا دائما درجه الحلاوة نحاول نقص فيها باش ما تضرناش وما تقهمناش. درت 3 مغارف مايزينا معمرين، 3 مغارف سكر، مغرف مايزينا ويطرو حليب. خلطت بارد في بارد، خلطت غاية حتى ذوبت كلش في الحليب. من بعد نحطها على نار متوسطه وبال fouet نبقى نخلط حتى تسقال الكريمة وتولي لي ثقيلة كيما هادي. شوفي تقالت لي غاية وطابت، نار متوسطه ونبقى نحرك بلا ما نرخف يدي هكا المايزينا ما تتكتليش تحت وما تنحرقليش، وماذا بكم الطاوه ولا الكاسرونه تكون ثقيلة. هنا شوفوا كي طيبت la crème تاعي غادي نحطها في bol، نغطيها papier film ولا papier cuisson ملامس ليها، ونروح نديرها في ال congélateur ولا في الثلاجة باش تبرد لي غاية. انا درتها في ال congélateur باش تجي هي ولا مونا سوا سوا. البنات تبغي ديري هاد la crème باي ذوق ديري، par exemple تبغي ديريها ذوق citron، ذوق تاع ليمون، ديري فيها goût citron. المهم انتي والذوق اللي تبغيه وانتي والصوالح اللي متوفرين عندك. bon درتها في ال congélateur. في هذا الوقت رحت لقيت العجينة تاعي تخمرت لي غاية، شوفوا ودوبلا لي ال volume تاعها. دروك نديغازيها ونخرج لها كاع داك الهواء اللي راه فيها كيما هاك. وما تنسوش تشعلوا ال four تاعكم يحمى باش كي تخمر المرة الزوجة تلقوه حامي وواجد. ديغازيتها هكا ودروك نجيب السنياوات اللي غادي نحط فيهم. جبت السني الاول تاعي فرشت فيه في papier cuisson، خفتي لا تلصق لي فيه، ولا ما عندكش تنجمي ديري غير الزيت كيما انا درت في السني الاخر. هنا قسمتها على 3 تاع الكريات، شوفوا شحال تلصق العجينة خفيفة بزاف. درت الكريه الاولى هكا، عاود زدت جبت السني الزاوج والثالث اللي كنت رشيت عليهم الزيت هكا ودهنتهم بالزيت وحطيت فيهم الكريات اللي بقاو لي كيما هاك. يدي غادي ندير فيها شوية زيت باش ما تلصقليش العجينة في يدي، راها قلت لكم vraiment خفيفة. هنا تحسي باللي عجينتك غادي تخرج لك شابه ولامونه تاعك غادي تجيك خفيفة. شوفوا لي هنا السمك قداش تاع لامونه تكون رقيقه، parce que من بعد غادي تعاود تختمر. هنا درتهم كاع على شكل دائري هكا، ونعاود نخليهم يختمروا، غادي نغطيهم ونخليهم باش يخمروا لي غاية. هنا كي خمروا ال four كيما قلت لكم كان حامي، جبت حبه بيض complet وما درت فيها والو، وغادي نضربها مليح مليح هذيك الحبة تاع البيض. كل ما نجي ندخل حبه لامونه طيب ندير فوقها الدهان هاك، عفوا ماشي الدهان، البيض، ندهنها هكا بالبيض من الفوق باش تعطيني داك الوجه الاحمر، ولا تنجمي تقولي عليه بني من الفوق، وتعطيني طبقه شابه و lisse. ندخل لامونه تاعي طيب، طيبوها من تحت ومن بعد نطيبوها من الفوق تدي لي هذا اللون ال doré. انا طيبت هادو زوج الوالا والثالثة راها عادة طيب. شوفوا من تحت ثاني ما تخلوهاش تنحرق لكم. طيبتها غاية وجات vraiment شابه، وهنا راهي حامية عادة، خليها تدفالك شوية عادة باش تقطعيها. انا خليتها بردت ورحت قطعتها بالخدمي، ماذا بكم يكون خدمي يكون حاد. قطعيها على زوج، شوفوا الداخل خفيفة ما فيهاش العجين بزاف، خفيفة بزاف. شوفي لي الداخل شحال شابه vraiment، تقولي عليها جينواز خفيفة. شوفي شحال خفيفة وماشي كاع معجنه. نحلهم كاع هكا هذوك لامونه تاوعي، وهنا نعاون روحي هكا ديري تحتها طبسي ولا ديري اي حاجة، ونجيب هذيك la crème. La crème بعد ما بردت لي غاية، هنايا غير بالفرشيطه دربتها في الحق. شوفوا عجزت باش نجبد batteur وندربها بال batteur. ياك تعرفوني في كاع les vidéos انا كي نجبدها من الفريجيدير ولا congélateur ندربها بال batteur تولي خفيفة. انا vraiment عجزت بزاف والحمان وكنت نحوس غير وين نكملها، دربتها غير هكا بيدي بالفرشيطه، على بيها كانت هكا بصح شابه وخفيفة. حطيت كمية منها وغطيت بالجزء الفوقاني هكا تاع لامونه، وكملتهم في زوج هكا قدامي. قلت لكم الثالثة كانت طيب، وهذاك le temps لي تبرد وكاع باش عاد نعمرها. من الفوق تقدري ترشي عليها sucre glace. انا كان عندي شوية confiture، خيرت ال confiture تاع الحرة الكرموس. تبغي ديري confiture تاع مشماش ولا، انا اختاريت هذا parce que بنين وشباب. ودرت فوقه شوية تاع noix de coco هكا. تبغوا ديروا كاوكاو، تبغوا ديروا sucre glace كيما قلت لكم، تبغوا ديروا شوكولا كيما بغيتو. شوفوا الشيء اللي متوفر. انا هادو الصوالح اللي كانوا في الدار درت لكم بيهم، يعني ما رحتش جبت حاجة كبيرة ولا حاجة ما كايناش. هنا خلوها تبرد غاية، قد ما تبرد قد ما تجي شابه. خلوها تبرد، par exemple خدميها الصباح باش تقهوي بها عشية ولا هكا، تعرفي بلي اختك جاية عندك ولا رايحة لداركم ولا. شوفوا شابه خفيفة بنينه، قد ما نحكي لكم عليها ما تصدقوش. درت هادو ثلاثة وجاو شابين وكلاوهم كاع ما شاء الله روعه. ديريها وعينيك مغمضين. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم البنات. ما تبخلوش عليا ب j'aime الشيرات، ديروا لنا j'aime. الا كنتي خطرتك الاولى تزوري القناة روحي ضربي طله، غادي يعجبوك الوصفات باذن الله. ديري لنا اشتراك في القناة وفعلي جرس التنبيه، وما بقى لي غير نقول لكم تهلوا في رواحكم لوصفه واحدة اخرى باذن الله.